दिखाना हुसैन को بك علينا وعلى جميع أهل الإسلام وجلت بعض مصيبتك في السماوات على جميع أهل السماوات ولعن الله أمة والسنة فساد الظلم والجور عليكم أهل البيت ولعن الله أمة دفعتكم عن مقامكم وأزالتكم عن مراتبكم التي اصطفاكم الله فيها ولعن الله أمة قتلتكم ولعن الله الموحدين لهم بالتمكين من قتالكم فرحت إلى الله وإليكم منهم ومن أشيائك وبالبراعة ممن قتلك ونصب لك الحرب وبالبراعة ممن أصاص الظلم والجور إليكم وأبرأ إلى الله وإلى رسوله ممن أصاص ذلك وما بنى عليه دنيانا وجروا في ظلمه عليهم اللعنة أبد الآبدين وهذا يوم فرحت به آل زياد وآل مروان بالحسن والحسين صلوات الله عليه السلام اللهم فضائف بهم اللعن منك والعذاب الأليم اللهم إني أتقرب إليك في حق محمد وآل محمد وآخر أصحاب الله لا ذلك اللهم على الإصابة التي جاهدت الحسين وشايعت ما بايعت وتابعتنا على قتله اللهم علمهم جميعا السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي هلت بفنائك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت بقي الليل والنهار ولا علي ابن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين اللهم خذ أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ أولا ثم العن الثانية والثالثة والرابعة اللهم على يزيد خامسا ولا عبيد الله بن زياد وابن مرجان وعمر بن سعد وشبرا وعلى زياد وعلى مروان إلى يوم القيامة اللهم لك الحمد حمد الشاكرين لك على مصابهم الحمد لله العظيم الذي يدي اللهم السلام عليك يا مولاي يا صاحب العصر والزمان على جل السلام عليك يا خليفة الرحمن السلام عليك يا مظهر الإيمان السلام عليك يا كامل الكفر والطغيان السلام عليك يا غافر الظلم والغدران أجل الله تعالى فرجك وسهل الله تعالى مخرجك وظهورك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد بسم الله الرحمن الرحيم اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكن وردك وتمضي فيها طويلا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد नारे तकबीर अल्लाहु अकबर नारे तकबीर अल्लाहु अकबर नारे रिसालत नारे रिसालत
मुर्दाबाद